بعدين يعني كنا بيد دواعش، يعني همينا يعني من مكان لمكان، وبهدلونا واغتصبونا وفرقونا من اهاليتنا. فالحمد لله يعني هسه يعني الحمد لله يعني رفيقاتي اللي يبهشه يعني حرروني الحمد لله، واني مرتاحة الحمد لله. إيه من اخذونا يعني كان عمري ب 14 سنة ب 2014. إيه كنا بالباغوس، إيه كنا بالباغوس وجينا على المخيم 2019، جينا على المخيم. صار لي تقريبا من 2019 الى هسه 2024 يبيعون بينا يعني من واحد لواحد، وبهدلونا ويقتلون بينا وفرقونا من اهاليتنا، واللي ما يسلم يعني يقتلوه، وبهدلونا يقولون انتم سبايا وانتم كفار. من اخذونا من 2014 يعني لزمونا اخذونا، اني يعني نسيت لغتي، اني اللغة مالتي نسيتها اني، يعني كنت احكي يعني امس يعني اللغة مالتي، يعني من قمت احكي عربي من صار بيديهم يعني اللغة مالتي نسيتها اني. إيه فان شاء الله يعني هسه يعني فتحت حياة جديدة ان شاء الله، وراح اقوم احكي يعني لغتنا، راح احكي الحمد لله.